البنات صوبت واحد سباغيتي غادي تاكل سلام لاباس بخير. انا واحد الانسانه اللي كنسبق الموضوع عاد كنسول على الناس اعتمدوا هذه القضيه عليا. لاباس عليكم بخير. انا هذه واحد السنين هذه واعوام من عهد ما عرفت شنو كنت كنقول غناكل سباغيتي considering I'm a diet I'm on a diet I'm on the diet so ايوا هاد الانسه هادي السنين وهي كتقول غناكل سباغيتي تنهار مهم عافا عليا ربي اللهم لك الحمد قلت ناكل سباغيتي شي كيجري كوريكم زيت العود ديالي شوفوا تبارك الله ما شاء الله زويدة العود ديالي فخوره بها وحق الله الا فخور انني عندي ديك القريعه ديال زيت العود فرحانه بها. عجبوني هاد البطاط هادو صغيوكين ومشيت كنقلب على سميتو ديال السالت والبابر والبلاك سبايس ولقيت هادو. قلت للسيد واش كاينين قال لي لا وانا ناخذ هادو قال لي عندي واحد الحل كنوري لكم البزار زعما فخوره بكل شيء. ما عارفاش السبب مهم قال لي كاين هادو وانا نقول لهم عطيني حط الله يجزيك بالخير. شنو كنت كنقول غنشرح لكم الكلاب ما تفكرت شنو كنت كنقول. هنايا ايوا هزيت البصله حضرتك بتقول ايه؟ خليني نقول الموضوع. خليني نقول لكم الموضوع ونقول لكم الوصفه. نط ماشي فقط نط حيت اصلا هذيك راه ل5:30 نط بيت نصاوب هذيك سباغيتي ومشيت كنقلب بعدا ماشي نص ساعه وانا كنقلب على ايطاليان سباغيتي والله العظيم بغيت نصاوبها in the Italian way. ايوا وراني قلبت وهادشي اللي استخرجت به ما تقول لي والو انا حاولت ندير كل ما في جهدي. المهم يا وكل شيء عندي جديد سو مازال ما كان يعني I have all the dishes و الكيتشن was يعني perfect عندي كلشي في الكوزينة يلا كنشري شوية بشوية يلا. عندي stuff and some stuff I don't have them ما تقولوا لي حتى حاجه. مهم درت البصله ودرت زعتره وثومه اصلا كلشي غادي يبين في الفيديو بصله وزعتره وثومه ومليحه وبزار وزيت العود واكيد وعيد زيت العود فخوره بها فرحانه بها. اول حاجه خديت اصلا صراحه على هنا شريت العود نسيت ما نكذبش عليكم عطوها ليا my parents. ايوا وهنايا ودرت كما قلت لكم زعتر طيبت ديك البصله وهزيتها وزيت داك البلاندر اللي شفتو راه شنو درت فيه شويه ديال الماء شويه باش ما تحرقش ديال البلاندر حيت شريتها بالفليشات شريتهم بالفليش. انا امنيتي نولي غنيه والله يا ربي يا ربي يا ربي. ايوا وانا الفليسات ديالي عزيزين عليا. ايوا ودرت فيها شي ديما باش تحرقش ولا زعما تذوب ولا شي حاجه وطحنته وكبيته في هادي اللي غادي نطيب فيها عاوتاني ما عرفتش سميتها. ايوا اغلبيه ما عنديش ما عرفت سميتهم ما تخافوش زعما عليا غنعطيكم الوصفه بحال ما عطيتهاش لكم. هنا غادي صبروا عليا كبيتها ياك والله ما كنحشم انا عقلت على هاد الحال حيتاش ما الله يعفو عليا. ايوا المهم اصلا كان عندي غير شويه بغيت نحماق داكشي حيتاش تكب ليا نص. المهم قلت لكم هزيت ديك البصله يعني طحنات وزيتها وكبيتها ودرت فيها صوص طوماط ديال الماركت ودرت فيها الصوص طوماط اللي هي مطيشه ديالنا حكيتها بزار مليحه على حسبكم. زعتره ما تخافوش الزعتر زوين كثروا حيت هو مذاق ديالو زوين. زعتره ما درتش زيت العود حيت كافيه الاولانيه وما تحتاجوش. وهذه هي السباغيتي قلت لكم. ايوا وشنو اخر ودرت داك الماء عرفتو خديت ديك سباغيتي ماشي تصفيتها من الماء خليتها تقربات تحرق كاع داك الماء بقى فيها شويه باش داك الماء يكون بحال قلتو خاتر يكون بحال الصوص ولا بحال الكريم. ضربوا لي ضرا على البلا ديالي واعر فيه المروكان
فايب عجبني بزاف، حماقيت عليه وتا هادي شريتها. قولوا ما شاء الله، لا تنسوا لا تنسوا. باركوا ليا وحق الله الا فرحانه ليها. المهم دابا تولفوا على حماقي، دابا تولفوا عليه. ما تهدروش على الهودي ديالي، راها زوينه، راها زوينه، غير في هاد اللحظه ما فهمتش شنو طاري معاها، حتى ولات بحال هاد اللون، هي راه وايت ويلي وايت. المهم شوف قديت لكم الامور وزيد داك الماء كما قلت لكم وكبيته في سميتو في داك الصوص طوماط اللي طيبت مع البصله باش تكون خاطر ديجا طيبت كلشي، عاد كبيتها هي الاخرى، عرفتوها كتجيب لينا فريمون كدير واحد بيج ديفرنت. ايوا هنايا درت تشيز من الفوق، نتوما كديروا اللي بيتو، وغادي ندير باقي تشيز اخر، وتا واحد ما يقول لي شحال ديال تشيز درتي، ندير شحال بيت ناكل الا قديت ناكل، اللهم لك الحمد. المهم انا شحال ديما كنت تشيز، حتى واحد ما يهضرني، ما تهضرونيش خلوني انت حلوه انت حلوه. مرتاحه. المهم وهنايا درت غادي ندير واحد ها هي هاد التشيز هذا كنحماق عليه زوين، كنشريه في الماركت وكنجيبو، كاين اللي قال لي راه الصنع ديال الخليج ما عرفتش. المهم واعر سميتو بوك، وكنديرو في الصباح، كندير فيه ماشي بزاف ولكن كندير طوست وحده مثلا، كنديرها فيه وكندير ليه شويه ديال زيت العود شمن بزيره زعتره، وكنحطو في الفران حتى كيكون كريسبي. شوفوا على كلاخ كنصور بالسيلفي كلخه، نوضي على الحاجه نوضي دوري الكاميرا كلاخ. المهم قلت لكم كيجي زوين، كنفطر به مع كوفي ولا المهم اللي بيتو، كيجي زوين، كيجي بحال كتاكلي المذاق ديالو بحال كتاكلي بيتزا. ايوا ماي بيجاماز، ما تبانش لكم ديك الهودي قداش سحاب لكم واش انا قداش، راه غير الهودي الكبيره. المهم وهنا ما تخدعوش من لاصوص اللي درت، راه غير ديكوريشن. دابا تشوفوا شحال غنحط، راه زوينه والله الا بنينه بزاف، كتعطي واحد البيوتيفول تيست. ايوا وصافي هادشي اللي وريت لكم، هاد الفويس ميك فويس اوفر ميك اوفر. المهم ما درتو حتى غفر عليا ربي، حيتاش كنعاود وكندير وكنعاود ما عجبنيش راسي، والوحيد اللي عجبني في راسي التمسح باش تعرفوا الحياة. بون ابيتي.